بادئ ذي بدء، ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شفنا في الوسائل ديال التواصل الاجتماعي واحد النسبة كبيرة من الزيوت المغربية كتعرض للإتلاف، وبالضبط في بلجيكا أثناء توجهها لهاد الدولة. وخرجات إشاعات قالوا بأن الاتحاد الأوروبي لقى واحد النسبة كبيرة من المبيدات اللي هي كتشكل خطر على المواطن في هاد الزيت، بينما خرجات لونسا المغربية نفات هاد الشائعات وقالت بأن السبب الرئيسي ديال الرفض ديال هاد الزيت كان بسبب عدم توفر هاد الزيت على اسم الشركة المنتجة، كذلك بأن هاد الزيت ما كتوفرش على تاريخ الإنتاج وتاريخ نهاية الصلاحية. وبطبيعة الحال اللي غادي يسمع هاد الشيء غادي يتأكد من هاد الخبر، لأن علاش الأغلبية ديال المغاربة بالخصوص في هاد الموسم ديال جني الزيتون كيقوموا ولا كيرسلوا واحد الكمية كبيرة من الزيت البلدية للعائلة ديالهم المقيمة في الخارج، مع العلم بأن هاد الزيت هادي اللي كانت غادية لهاد الدولة الأوروبية اللي هي بلجيكا ما كانش متوجهة باش تتباع في الأسواق ديال أوروبا، وإنما متوجهة فقط للعائلات اللي طلبوها من العائلات ديالهم اللي كاينة هنا في المغرب باش حتى هما يذوقوا الزيت البلدية الجديدة. جينا في هذه المنطقة ديال بوعرك في المعصرة ديال الزيتون وشفنا واحد النسبة كبيرة من الناس اللي مقيمين هنا في المغرب وعندهم العائلة ديالهم في الخارج كيطحنوا لهم الزيت وكيديروها في البوادة وكيصيفطوها لهم للخارج. مشينا لعند الناس اللي كيديروا النقل الدولي ولقينا عندهم واحد الكمية كبيرة ديال الزيت البلدية متوجهة للعائلات اللي مقيمة في الدول الأوروبية. ومنين شافوا هاد الزخم وهاد الطلب على هاد الزيت البلدية، وبطبيعة الحال كيف ما هو معروف المنتوج المغربي اللي كيتعرض لمنافسة قوية من طرف المنتوج ديال الدول الأخرى بالخصوص الدول المنتجة لهاد المادة ديال زيت الزيتون في الاتحاد الأوروبي مثل إسبانيا وإيطاليا وبعض الدول الأخرى، يعني خرجوا هاد الشائعات باش يستهدفوا هاد المنتوج المغربي. وبطبيعة الحال حنا المغاربة معروفين بالحب ديالنا لهاد المادة اللي هي الزيت البلدية في الموائد المغربية، وكذلك عزيز عليهم المنتوج ديال بلادهم. وهذا الشيء اللي خلى المنتوج المغربي كينافس المنتوج ديال الاتحاد الأوروبي، وداروا هاد الشائعات كيف ما قلنا باش يستهدفوا هاد المنتوج المغربي. وكيف ما قلنا واحد جينا المعصرة ولقينا عائلات اما وصاوهم العائلات ديالهم اللي تما باش يطحنوا ليهم ولا باش يشريو ليهم الزيت ويصيفطوها ليهم. وهاد القضية ديال التلفيف وتاريخ الانتاج وتاريخ مدة الصلاحية كيف ما هو معروف حنا بالخصوص في المغرب، يعني ما كنعتمدوش عليها 100%، وإنما أي واحد بالإمكان ديالو يشري الزيتون ويطحنو ويديرو في البوادة، إما ياكلو هو وإما يرسلو لشي واحد كيبقى كيتأكد 100% بأنه داك المنتوج اللي غادي ياكل طبيعي 100%. هذا هو اللي كيتأكد منها أي مستهلك مغربي. هادشي علاش بغيت نوضح لكم في هذا الفيديو هاد الإشاعات اللي خرجوا بأن الزيت المغربي كتوفر على مواد سامة باش يستهدفوا المنتوج المغربي اللي هو حر وأصيل. ما تنسوناش بإعجاب بارطاج، واللي عنده أي تساؤل يخلي لنا تعليق.